السلام عليكم ورحمة الله. هذا الفيديو شرح لطريقة تغيير ركبة السيارة أو ركبة المقص أو الجوزة أو بيض المقص. ادعموني بالاشتراك في القناة والمشاركة للفيديو والإعجاب، وأيضا اتركوا الإعلانات إلى آخرها بدون تخطي، وإذا عندكم أي تعليق أو استفسار اكتبوها في الأسفل. أول شيء نبدأ نفك الأكسل. بيكون فيه بن صغير يمسك الصامولة، نطلعها من مكانه ونزيل الغطاء الخاص بالصامولة، وبعدها نفك الأكسل. هذه هي ركبة السيارة، بيكون على الصامولة أيضا بن صغير نطلعه من مكانه. نرش WD-40 على الصامولة. نفك البراغي اللي تثبت المقص مع الركبة. نفك الصامولة اللي تثبت عمود التوازن على المقص حتى نقدر نحرك المقص بسهولة. ركبة السيارة هي عبارة عن مفصل يسمح بحركة الإطار بزوايا مختلفة إلى الأعلى والأسفل واليمين واليسار، وهذه القطعة تتصل ما بين المقصات والفلنجة اللي يركب عليها الإطار. نفك الصامولة اللي تثبت ذراع المقود على الفلنجة أو الهب. نطلع الأكسل من الفلنجة حتى نقدر نفك الصامولة اللي تثبت الركبة، وحتى نقدر نفك الصامولة نحتاج إلى أن نرجع الفلنجة مع المقص ونشد البراغي بشكل خفيف حتى يتثبت في مكانه، حتى نقدر نعطي العزم الكافي لفك صامولة الركبة. ونجيب المفتاح المناسب ونركب عليها مفصل يسمح بحركة المفتاح بزوايا مختلفة، ونبدأ نفك صامولة الركبة. بعد ما فكينا الصامولة الخاصة بالركبة نعيد فك الفلنجة من مكانها. حتى نفك الركبة من مكانها نعطي ضربات قوية على القاعدة اللي يتثبت فيها الركبة، وأيضا على البرغي الخاص فيها. ممكن أن الركبة تكون ثابتة بشكل قوي جدا وما ينفع معها الضربات بسبب ضيق المكان، لأنه بيكون من الأعلى ممتص الصدمات يعيق تطبيق ضربة بشكل مباشر على الركبة. وقتها لازم نفك الفلنجة بشكل كامل وننزلها إلى الأسفل حتى نقدر نفك الركبة على راحتنا. نفك الكاليبر الخاص بالفرامل ونعلقها من خلال سيم بالزنبرك الخاص بممتص الصدمات حتى ما يتعرض الأنبوب الخاص بالفرامل إلى الشد. نطلع فحمات الفرامل إلى الخارج. نفك البراغي اللي تثبت ممتص الصدمات مع الفلنجة. الأسباب اللي تؤدي إلى تلف الركبة هو الاستخدام العنيف للسيارة والتعرض الكثير للحفر والمطبات بشكل مستمر. أيضا تشقق الجلد وخروج الشحم الخاص بالركبة يؤدي إلى تآكل المعدن وتلف الركبة. بعد ما طلعنا الركبة من مكانها بنلاحظ أن الجلد متشقق وطلع بسهولة، وأيضا الركبة قاعدة تتحرك بحرية كبيرة، وهذا يعني أن الركبة ما في أي احتكاك في المفصل الخاص فيها، لأن فيه فراغ من الداخل بسبب التآكل الحاصل من طول مدة الاستخدام، وأيضا بسبب أن ما فيه شحم. هذه هي الركبة الجديدة، بنلاحظ أنها قوية في حركتها وصعب تحريكها مقارنة بالركبة القديمة.
قبل ما نركب القطعة نحط كمية صغيرة من الشحم في القاعدة حتى يحافظ على المكان من أي تآكل. أثناء شد الصامولة ممكن نلاحظ أن الركبة قاعدة تدور مع الصامولة بسبب أن الصامولة بتكون مشدودة بشكل قوي على البرغي. وقتها نمسك الركبة من الأسفل ونثبتها بشكل قوي على القاعدة الخاصة فيها مع الفلنجة، وندور الصامولة بشكل قوي مثل كأنها ضربات صغيرة حتى يبدأ يشد معنا بشكل صحيح. نعيد تركيب الفلنجة مع القطع والبراغي بشكل صحيح، ونعطي مسحة صغيرة من الشحم في كل البراغي والصواميل حتى يحافظ عليها ويساعدنا في فكها في المرات القادمة. الأعراض اللي تظهر عند تلف الركبة هي صدور صوت صفير من الركبة أثناء تحريك المقود إلى اليمين واليسار. كذلك عند رفع السيارة وتحريك الإطار من الأسفل بنلاحظ أن الإطار يتحرك حركة صغيرة، وهذا دليل على أن الركبة فيها فراغ من الداخل لأنه متآكل. أيضا من الأعراض تشقق الجلد وخروج الشحم من الركبة. في هذه الحالة إذا كان التشقق حديث ممكن أنه ما يؤدي إلى تآكل الركبة من الداخل وما راح يظهر أي حركة عند تحريك الإطار. في هذه الحالة ممكن أن نغير الجلد فقط مع إعادة تشحيم الركبة. أما إذا كان في حركة واضحة عند تحريك الإطار من الأسفل فهذا يعني أن الركبة تحتاج إلى تغيير. في نهاية الفيديو ادعموني بالاشتراك في القناة والمشاركة للفيديو والإعجاب، وأيضا اتركوا الإعلانات إلى آخرها بدون تخطي. وإذا عندكم أي تعليق أو استفسار اكتبوها في الأسفل.